ولي يا ربك موت حر وعلي، شنو هذا الجو؟ كلش طيب. وعليكم السلام ورحمة الله، اهلا وسهلا. الله، اليوم الجو حلو. بنت الزلمة وين طالعة؟ جبل. سعر الباسكل بنشر. هذا الجبل البركاني، جبل بركاني، يا ربك راح ينفجر يا عزيزي. نمشي شوي على الجبل. شو تسوون بالجبل؟ ابن الكلب صفني. يلا خلينا نمشي شوية ونرجع، بس ما نطول. يلا شوي ونرجع، تعال اصعد. يلا، بس كون الباسكل هذا ما يبنشر قوي، بيش ما اخذته؟ ها، ما تعطيني اياها هدية؟ ها؟ ما تاكل خرا، هو انا قوة ما اخذته، شوفه اسود ملحوس. يو علي دخيلك، مو باسكل طرقع، صلوات على محمد، يلا توكلي. زرب على ابوك، بنشر الباسكل. يلا.